انا ما فهمت والو في هاد الذكاء الاصطناعي. خالد صدمني لاعتي. نتمنى من الجمهور ديالنا يعجبهم الفيلم ويدعموني في الصفحات ديالي. اللي عزيز عليه محمد الكحال يدعم الصديق ديالي خالد. اخاي محمد، نتمنى المحتوى يكون في المستوى ويخليو تعليق في الصفحه. في ليل طويل والظلمة شاهدة، مدينة كبرنا في هذه الحومة، تقاسمنا الخبز، الحلم، وحتى الخطر. دوزنا الصغر ومعمرنا تفراقنا الجانب، وعشنا مع بعضنا احلام ودخلنا العالم التبزنيز بلا ما نحسو. دابا الحومه ولات تعرف شكون حنا، واللي كيعرف بزاف كيغرق. ولا تكلمات كنمشي بوحدي. عندك يكون شي خائن مع العصابة اللي مكلفين بالمهمه. الدراري ديالي كنعرفهم واحد واحد، مستحيل يخونوني يا الزعيم. هاد الشيء خصو يوصل هاد الليله. كون هاني الزعيم، الطريق معوطه من هنا حتى لعند اخرين. جيتك اخي خالد، ضربنا الكاغيط صحيح. دابا عاد عرفت علاش لقموك الكوبرا. الله يعطيك الصحة الزعيم. نعم صافي، انا غادي نلبس عليا ونجي دابا عندك. بغيتك دابا ضروري يا خالد تجي عندي في البلاصة المعروفة بالخربه. غاديش نتعطل، يعني دابا وانا معاك. اخي خالد، اليوم خصهم الامور تمشي بالزربه، والدراري وصيهم يسربيو راسهم. هاني الزعيم، الامور مضبوطه. سربي دغيا راه تعطلنا. اليوم السلعة خصها تتشارجا. ما بغيت هاد الطريق ولكن فرض. كلشي هو هاد المعلم، الشغل مغيز والامور معدله. شي حاجة قريبه اي كنحس بها. سكوت سكوت. الزعيم فهمني، شنو هادشي؟ بغيتي تصيدني مع المخزن ولا؟ وعلاش ما تكونش انت هو اللي جبتي معاك المخزن؟ انا شكيت فيك وصوني عليك. اخر انذار، اللي لعب بالنار غادي يطيح في النار. فيلم ديال دم، شرف وانتقامه، وكوبرا اسمه ما كنساش. في اللي نمشي بلا اثر، القصة سالت وبقى الخطر. الى رجع الشر نرجع انا، كوبرا ما كيموتش غير كيخفاه. خنتي الثقة ديالي فيك، ودابا بدات الحرب بيناتنا. خوتي بيا وانت هو الخائن الوحيد. في ليل طويل والظلمة شاهدة، مدينة ساكتة والنية فاسدة، خطوة محسوبة عين ما نعسة، كبرى في الساحة والساعة دقت. كبرنا وسط الخطر، تعلمنا الصمت، وحق ضعيف والشر داير في الحوم. صحاب خانوا، وجوه تبدلات، والثقة في الدنيا ولات كلمات. كنمشي بوحدي ضلي قدامي، القانون غايب والدم فادي. ماشي بطل ماشي ملاك، غير واحد صبر سال والدار حسابه مع الشاك. انا كوبرا سمي صامت وضرب بلا صوت ونمشي ثابت، الى قرب الخطر كان كون حاضر ليلي. اخي خالد، الزعيم بغى يشوفك مع 6 ديال العشية في الفيلا ديالو. صافي، قول له مع 6 يجبرني معاه. في طريقي ما كنسمحش، جسد دمه وكانوا نغابوا في اخر طريق حسابه آب. تفضل. تليفوني الزعيم الجديد. الصوت معروف، جي دابا. دابا رجعتي؟ ظروف. انت هو الزعيم الفلك. بعيدة. انا باقي بالروح ومازال عايش. كيفاش كوبرا مازال عايش؟ كلام الخيانة ثمنها الدم. وصلتي حتى لهنا وباقي ما عملتي اعجاب بالصفحه ومتابعة كنت. ويلا فعل المتابعة وال partage وتعليق. انا كنتسناكم تدعموني باش نكمل في المسار.